اخوه متحابين على الخير متعاونين ونشكركم على, ونشكركم على هذا الاستقبال الطيب comandes, وهذا الحضور المبارك وسيكون البيان مختصرا لانني انا مسافر فارجو ان تعذروني على قصر البيان ونسال الله ان يجعل فيه الخير والبركه يا اخواني يا احبابي الدنيا قصيره الدنيا دار ممر <سؤال> الاخره <دو> دار مستقر <سؤال> هنا نحن ضيوف على هذه الدنيا على قليل سنغادرها ما ذكرت الدنيا في القران ولا في السنه الا على وجه الذم والتحقير تحقيرا من امرها وتهوينا من شانها فقال تعالى كل نفس ذائقه الموت وانما توفون اجوركم يوم القيامه فمن زحزح عن النار. وأدخل الجنة فقد فاز. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. الدنيا دون تغل مطر الدنيا متاع لكنها غر الناس وابعد الناس عن ربهم تبارك وتعالى وقال تعالى زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطره من الذهب والفضه والخيل المسومه والانعام ذلك يعني الذي ذكر في هذه الايه قبل <applause> ذلك متاع الحياه الدنيا والله عنده حسن الماب وقال تعالى اعلموا انما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم

تكاثر في الأموال والأولاد هذه هي الدنيا لا تختروا بها لا تتعلقوا بها الكافر يوم القيامة في أرض المحشر عندما يؤتى بجهنم يوم القيامه تجرها الملائكه فقال صلى الله عليه وسلم يؤتى بجهنم يوم القيامه لها سبعون الف زمام مقبض مع كل زمام سبعون ألف ملك يجرونها يا ربي سلم سلم. يا ربي سلم سلم. عندما يراها الناس وعلى رأسهم الأنبياء وعلى رأسهم الأنبياء

<متحدث> يا ليتني قدمت لحياتي. <متحدث> أي حياة يقصد كافر؟ اسأل. أي حياة يقصدها الكافر؟ يا <متحدث> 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 لا يقول الكافر يا ليتني قدمت لحياتي أي حياة يقصد؟ آه حياة الآخرة آه حياة, الآخرة. دلوقتي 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 آه. حياة الآخرة. دلوقتي دلوقتي إذن المعنى آه. ليست هنا الحياة الحياه هناك ايامنا قليله كم سنعيش اربعين خمسين اعمار امتي ما بين الستين الى السبعين وقليل من يجوز ذلك يتجاوز ذلك هذه الحياة قصيرة الحياة إذا هناك فيقول يا ليتني قدمت لحياتي لي بماذا يقول يا ليتني قدمت لحياتي لي بماذا يقول <applause> بالإيمان بالطاعه لان الكافر ما عاش على الايمان فيندم على تقصيره ويندم على كفره النبي عليه الصلاه والسلام يخرج الى السوق يوما

فاخذه النبي عليه الصلاه والسلام. الماعز وقال ايها الناس من يشتري هذا بدرهم قليل قليل فقالوا يا رسول الله وماذا نفعل به؟ جيفة ميتة وهو صغيرة أذناه وهذا عيب فيه فقال عليه الصلاة والسلام للدنيا أهون على الله من هذا عليكم

وجعلها دار ممر للمؤمنين والنبي عليه الصلاه والسلام يقول لو كانت الدنيا تعدل عند الله جناح بعوضه ما سقى كافرا منها شربه ماء والنبي عليه الصلاه والسلام يقول مثلي ومثل الدنيا كمثل رجل استظل تحت ظل شجره ساعه ثم راح وتركها فالدنيا ساعه

جدد العبودية مع الله. قال عليه الصلاة والسلام إن الله يبسط يده بالليل. ليتوب لي مسيء النهار. ويبسط يده بالنهار. ليتوب لي مسيء الليل. وهكذا حتى تطلع الشمس من مغربها والله يقول في القران والله يحب التوابين ويحب المتطهرين فاذا اردت ان تكون محبوبا عند الله جدد التوبه مع الله واسمعوا لهذا المثل العظيم الذي ذكره لنا النبي عليه الصلاه والسلام فقال لله الله اشد فرحا بتوبه عبده يعني الله يفرح بتوبه عبده اشد فرحا من رجل اسمع الان كان في الصحراء معه دابته عليها طعامه وشرابه فنام قيلوله فاستيقظ فلم يجد الدابه فجعل يبحث عنها في كل مكان وتخيلوا تاملوا هذا في الصحراء لا يوجد طعام ولا شراب ولا اي شيء يعني الذي قطع من الطعام والشراب سيموت ثم قال الرجل ارجع الى مكاني فانام حتى اموت ارجع الى مكاني فانام حتى اموت لانه يائس فنام مرة ثانية فاستيقظ فوجد الدابة قد رجعت إليه فقال من شدة الفرح <applause> الآن هو فرحان <applause> شديد الفرح ماذا قال اللهم أنت عبدي وأنا ربك أخطأ من شدة الفرح معلوم معلوم النبي عليه الصلاه والسلام يقول لنا يقول لنا الله يفرح بتوبه العبد اذا تاب اليه اشد من فرح هذا الرجل بتابته فتوبوا الى الله وعودوا الى الله, الله وجددوا العهد مع الله, الله قل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمه الله

ವರ್ಷ ಈ ಮಾನವರು